هي الهدنة يا بشار الأسد، هي الهدنة. الله أكبر عليك يا بشار الأسد، هي هدية العيد يا بشار الأسد.